السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله سنستمر إن شاء الله في دروس HTML. Salut tout le monde. Et on va continuer les leçons de l'HTML et CSS. On a déjà vu un exercice pratique. يعني شفنا واحد TP واحد exercice تمرين تطبيقي. On va créer quoi هاد لاباج، يعني بغينا نغياليزيو هاد لاباج غادي يكون فيها العنوان ان تيتر كيسكو HTML. ensuite غادي المهم هاد الباراغراف غادي نحاولو نكريو دو باراغراف وغادي نحاولو on va mettre يعني le premier mot HTML en gras et l'autre hypertexte en gras et le côté client en couleur rouge et CSS et JavaScript. Alors on va réaliser cette page. On a pratiqué ça, on a mis on a réalisé ce qui était donné là, on a réalisé cette page. Alors on a mis pour le titre on a mis police, Constantia, centre. On a utilisé plusieurs balises. La balise font face pour le police et centré, on a centré le titre et même on a ajouté font size et font size et font face. Font face c'est pour, comme on a déjà fait une pratique, on a pratiqué, on a utilisé une centre, on a centré le titre et on a mis le Constantia la police, on a mis Constantia le type de la police Constantia. سايز درناها في 6 يعني 7 هي اكبر حجم، يعني الطاي ديالها 7 هي اكبر، ودرنا حنايا 6 هنا كيسكو لو تيتر. ensuite يعني هنايا ما تنساوش راه درنا بي ار. pourquoi on a mis la balise بي ار c'est pour sauter la ligne et on a fermé la balise centre يعني سديناها هنايا صافي انتهينا. كاين واحد الملاحظه هنا شوفوا لاحظتوها ولا لا، انا فونت فايس ما سديناهاش. علاش ما سديناهاش؟ فو بوز توجور لا كيسيون علاش، لانه هاد فونت فايس كونستانتيا طبقناها على او هاد لا سايز 6 طبقناها على هنايا، ولكن كونستانتيا ما سديناهاش. درنا طبقنا كونستانتيا على لو تكست، يعني لو تكست كلها عندها واحد النوع ديال الكتابه، واحد التيب ديال البوليس. وانا ميتو لي باراغراف لي دو باراغراف و تيب دو بوليس كونستانتيا. C'est pour ça qu'on n'a pas fermé font. الناس ديناها في الاخر يعني. alors pour les paragraphes on a mis font size 4 يعني درنا font size 4 يعني لا طاي ديال الكتابه هي 4. alors on a utilisé les balises I pour italique U et U pour souligner et B. B pour HTML seulement. On a fermé la balise B. alors هنايا اوكي من بعد دينا لا باليز U يعني هذه بوحدها اللي سطرناها. هذا hypertext HTML hypertext markup language بوحدها اللي هي اللي تسطرات. on a mis on a souligné seulement le mot HTML et hypertext markup language. on a fermé la balise يعني لا باليز كتخدم غير على هذيك لا بارتي هنا ليمون. علاش كنخدموا هنا اي تاع لونغاج هنا دومين كملنا وفي الاخر ملي وصلنا لفان الباراغراف وانا مي بي ار. علاش؟ بور سوتي لا لين. سي سا بي ار يعني لوبجيكتيف ديال بي ار سي بور سوتي لا لين. alors on a utilisé hypertexte. on a درناها اون غرا. on a mis en gras hypertexte. on a souligné هنا U هنا سدينا هذا اللي حطوه هنا U حلينا دو باليز U B يعني الاولى اللي كتسد هي الاخيره يعني B لا باليز B بور غرا ومن بعد سدينا لا باليز سوليني. الوغ في الاخر سالينا درنا فونت كولور سي اس اس اي جافا سكريبت. درناها ريد اون كولور ريد يعني سي اس اس اي جافا سكريبت درناها بالروج بوحدها وسدينا فونت ديال هاد فونت كولور. من بعد سدينا هاد فونت ديال فونت سايز وفي الاخر سدينا فونت الاولى ديال فونت فيس. سايز راه بدلنا ليها هنايا ملي وصلنا هنايا درنا فونت سايز بدلنا لا طاي فقط. الكتابه النوع ديال الكتابه ما تبدلتش باش تلاحظوا مزيان. هاد الملاحظه هادي غنلاحظوها في هاد التيبي اللي درنا في هاد ليكزيرسيس.
الوغ خدينا 3 فونت. فونت الاولى ها هي، فونت الثانيه هي لا troisième ها هي. يعني كل باليز toutes les balises ouvrantes doit être fermée. On a ouvert les balises, on doit la fermer, on doit fermer les balises. Alors on a fermé ensuite body et HTML. دابا غادي نستمروا ان شاء الله في الدرس ديالنا. يعني nous sommes toujours le titre de forme paragraphe، يعني مازال غنخدموا على paragraphe. On a une autre balise qui s'appelle P ni paragraphe align. يعني بعد هاد الباليز هادي حتى هي كتخدم على الباراغراف. يعني تقدر دير الباراغراف ديرها left ولا center ولا right ولا justify. كما كتشوفوا هنايا هاد الباراغراف هنايا كنستعملوا هادي ديال مثلا align text à gauche ولا centré ولا droite. هنا نفس الشيء، يعني كنستعملوا يعني هادي كنطبقوها على الباراغراف. كنطبقوها يا اما نديروها ليفت الا كنا كنكتبوا بالعربيه غادي نديروها الاخرى. هنايا هذه ديال droite right، يعني غنديروا الرايت، غنستعملوا الرايت. هنا الاخرى الرايت جوستيفاي هي هذه جوستيفاي. الاخرى سونتر، الاخرى دروات اغوش، هذه اغوش، الاخرى دروات، هذه جوستيفاي، هذه سونتر. يعني هما اللي كنستعملوا في هذا بي، يعني باراغراف الاين. الاين يعني l'alignement ديال الباراغراف. on peut le mettre left يعني gauche ou bien centré ou bien droite ou bien justify. alors هاد لا باليز هنايا لداخل هنايا هاد ليليمون ولا لو كونتوني ديال الباراغراف اللي بغينا نديروه يا اما في الوسط، بحال دابا الا كان تيتر غادي نديروه في الوسط، غنديرو centré. on va mettre p align est égal centre entre crochets. on ferme هنايا من بعد كنسدو الباراغراف هذاك لا ديال التيتر. alignement هنا دي باراغراف سي بي align alignement du paragraphe situé p align est égal et on ferme cette balise paragraphe P. On ferme la balise. Pour passer au saut une ligne, on utilise quoi? BR. On a déjà vu pour cette balise. Possibilité d'utiliser une balise ouvrante sans balise fermante. Yani BR n'a pas besoin d'avoir une autre balise fermante. L'équivalent. Paragraphe P, c'est l'équivalent de BR. BR. C'est la même chose. Il joue le même rôle de BR. Autre équivalent. P-align, il joue le même rôle ou bien il travaille comme center. يعني بحالها. يعني نقدر نديرو P-align للباراغراف ديالنا ولا نخدمو غير center. نديرو center اللي كنا شفناها في الحصة الماضية. الو هنايا P-align center، يعني لو تيتر غنديرو سونطري. هنا داكشي التيتر غادي نكتبو هنايا، لو كونتوني غادي نكتبو هنايا، وكنسدو ديما كنسدو هاد الباراغراف. الكافالون ديالها هي سانتر. الو دابا غادي نشوفو لا باليز نيفو باراغراف. دابا ديال شفنا بي الاين، يعني نقدر نديروها رايت ولا ليفت ولا رايت ولا ليفت ولا سنتر ولا جوستيفاي. هنايا هاد باراغراف كنستعملوها ملي غادي نكتبو باراغراف، يعني اون اوتيليز سيت باراغراف لا باليز دو باراغراف. مثلا باغ اكزومبل هنايا بي الاين ليفت رايت سنتر جوستيفاي ديال الاين باراغراف. هنايا كنستعملو هنايا لو كونتوني، يعني كنديرو غادي نكتبو شي باراغراف ديما كنديرو بي قبل منها. يعني on met toujours P, c'est pour paragraphe. On ferme toujours cette paragraphe. La balise de paragraphe P, et là on met align, on a déjà vu pour align, left, right, center, justify. Maintenant on va voir une autre balise, PRE. Cette balise là, PRE, on met ici le contenu, affiche sans mise en page, saut de ligne, espace هنايا صو دو لين. يعني هنايا باش نشرح لكم مزيان هاد بي ار او الدور ديالها شنو كيدير. كنكتبوا بي ار او اي حاجه درناها بين بي ار او لا باليز اوفرونت الى باليز فيرمونت، اي يعني كياخذها كما هي. الا درنا هاد اكس ملي كنديروا لافيشاج كتكتب في نفس البلاصه. يعني هادشي اي حاجه كتكون هنايا
كتكتب كتبان لينا في لاباج. il doit être visible sur la page. c'est la même chose. نشوفوا المثال ديال بي ار او هو الاول. عندنا on va voir autre chose. on va voir par exemple كدير بي ار او الدور ديال بي ار او par exemple. انا دابا قلت لي زيسباسمون غادي ندير 1 ا يعني تحت منه جوج. غادي نكتب بي 3. غادي نكتب 3. غادي نكتب سي بي سي ا بي سي. هنا يعني واحد يعني غادي ندير هنايا في الاخر غادي نفيرمي جو فيرم كوا لا باليز بي ار او. فيرم لا باليز يعني كنسدوها بهذه الطريقه. الوغ دابا اون فا فوار نوتر سي تي بي لا. هنا باش نشرح لكم هنا الدور ديال بي ار او. بي ار او خصنا نديروه تحت من بي ار او بالضبط. اوكي سي تري بيان. دابا ملي غنديرو لافيشاج ديال هاد لاباج هادي غادي نلاحظوا ان هادو واحد ا غادي يبقى في بلاصتو. دابا غادي نشوفوا بلا ما نستعملوا هادي غادي نستعملوش بي ار او. غادي نشوفوا الملاحظه ديالنا يعني نشوفوا الا ما كايناش ولا الا كاينه. نديرو اونغيستري سو باغ اكزومبل هنايا غادي نسميه بي ار او نيت بوان اش تي ام ال. غادي نديرو في غادي اونغيستري يعني جو في لو اونغيستري في البيرو. غادي نسجلو في البيرو. alors sur les coordonnées alors enregistrer. on va voir d'abord نشوفوا الفرق دابا هنا نشوفوا la différence qu'il y a entre cette balise quand on met cette balise كما غادي نديروها اللي غادي نشوفوا لاحظتوا هنايا واحد ا جوج بي 3 سي. دابا غادي نشوفوا الملاحظه دابا غادي نديروا ليها بي ار on va utiliser la balise بي ار هنا غادي نسدوا لا باليز بي ار او. دابا غادي نلاحظوا دابا نعاود لكم عاوتاني فافا. هنا درنا الاول درنا هنا 1 ا جوج بي دارهم في واحد السطر. دابا غادي نشوفوا نستعملنا بي ار او اشنو هي لا ديفيرونس. سي كيل ديفيرونس اونتر هنا الاول هاد لي زيسباسمون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بركه ياك. نفس الشيء هنا غندير اونطري غادي نجي لهنايا نجي حتى لهنايا ندير جوج بي. غادي نجي لهنايا ندير 3 مثلا هنايا سي. غادي يعطيني دابا اون فوا لا ديفيرونس. يعني شتي كتبوا دابا اون لين زعما لي زيسباسمون. ملاحظه بين هذيك والاخرى يعني هذه دارها يعني اي حاجه كيما كتبناها في الكود هنايا اي حاجه كيما كتبناها هنايا غادي تكتب يعني نابورت اي حاجه درناها غادي تكتب هنا. فهم اي حاجه كتبناها هنايا غادي تكتب كيما هي يعني ما كتبدل فيها والو. حتى لي زيسباسمون كنحسبوا حتى لي زيسباسمون ديالها يعني اورغانيزاسيون يعني نابورت كيل اورغانيزاسيون درناها هنايا هي اللي كتدار ديريكتومون نابورت. شفنا لا ديفيرونس اللي كاينه بين الاولى والثانيه. الا ما درناش هاد بي ار الدور ديالها كتحافظ على هادشي اللي دار اي حاجه كتبناها في كيما كتبناها وكيما درناها في حتى بالحساب ديال لي زيسباسمون كاينه بيناتهم يعني غتبدا لي زيسباسمون كيحافظ على ديك لي زيسباسمون. مثلا هذه غادي نزيدو فيها مثلا لي زيسباسمون غادي تحط لينا انه زادو لي زيسباسمون. ها هي شتي ديك لي زيسباسمون اللي زدنا هي هذيك لي زيسباسمون الاخرين هما هادو يعني كيما كتكتبتي اي حاجه كتبتيها تما كتكتب كيما هي. الوغ دابا جو كخوا فهمنا بي ار او. دابا غادي نشوفو نكملو الدرس ديالنا. الوغ on a vu pour la balise PR1
On va voir pour la balise H1, H2, H3 et H4 5 jusqu'à 6. يعني H1 اي حاجه كتبنا هنايا كتكون كبيره هذه بحال il joue le même rôle dans la balise font size. Font size c'est la même chose que H1 يعني c'est la même chose. يعني ملي كنستعملو هاد H1 يعني هنايا هاد H1 كدير la même rôle, il joue le même rôle dans la balise font size. Il joue le même rôle dans la balise font size. يعني ولكن هنايا H1 c'est la grande, c'est plus grande taille. Et ensuite H2 et ensuite H3 يعني 6 H6 c'est la plus petite taille. يعني titre de plus petit niveau. Donc هذه الأولى plus grand. Et ensuite de un peu plus petit. L'autre le plus petit jusqu'à H6. H6 c'est le plus petit. On va voir ça en pratiquant. هذه هي الدور ديالها كنديرو H1 باش نديرو شي حاجه اللي كتبنا هنا بحال دو تيتر غادي نديروه هنا في هاد البلاصه لو كونتوني. هنا H2 كنكتبو لو كونتوني هنا. سوا باراغراف باغ اكزومبل يعني هنايا H1 كتكون كبيره H2 ولا H3 نقدر نخدمو ب H3 باغ اكزومبل. باراغراف on peut l'écrire on utilise la balise H3. Alors titre de différents niveaux. دابا شفنا لي باليز هادو غادي نشوفو دابا remarque de moins en moins usité utilisation des mises en forme de paragraphes pour réaliser la même chose. La balise du titre de document H1 à H6 header. هنا header يعني H1 كتعني header. H1 à H6 acceptant l'attribut align left et center et right. Par exemple كنديرو H1 H2 par exemple align right titre ولا كنديرو align center لو تيتر ديالنا هنايا وكنسدو H1 H2 نقدر نستعملو يعني هاد H2 و H1 نقدر نستعملو معاهم align. ديجا شفنا align P align ياك. دابا هادي H1 يعني كنعطيو الحجم ديال الكتبه بحال اللي شفنا قبل. شفنا في التمرين اللي شفناه قبل يعني قلنا كنديرو اش كنديرو هنايا فونت كوا فونت هنا كنديرو فونت سايز باغ اكزومبل. ولكن هنايا لا كنستعملو هنا بي الاين. دابا غادي نستعملو H2 باغ اكزومبل ولا H1 الاين كنديرو باغ اكزومبل هنايا السونتر كنكتبو له التيتر ديالنا. هنا لو مي كوا لو مي لو تيتر نيفو 1 le plus grand et aussi il centre le titre بجوج كنستعملوهم بجوج. الوغ هذه هي هذه هو الحاجه اللي كيديرها لا باليز دو تيتر دو دوكيومون يعني كيتستعمل فيها هاد H2 كيتستعمل مع align en même temps. On va voir ça en FTP. H1 titre de niveau 1 titre de niveau 2 ainsi de suite. شتو دابا الحجم الطاي ديال الحجم H1 كيكون كبير بحال هكا. H2 c'est la même chose pour le deuxième niveau et le troisième niveau et le quatrième niveau, le cinquième et le sixième c'est le plus petit niveau. Alors on va voir les éléments. Un élément HTML on a parlé pour les balises par exemple, c'est ça les balises ouvrantes. On a le contenu هذا هو اللي كيتافيش لينا في la page. Il doit être affiché le contenu et qui est visible sur notre page. Ici on trouve toujours, s'il y a une balise ouvrante, on trouve toujours une balise fermante. هادشي كامل كيتسمى l'élément. يعني l'élément il contient quoi? L'élément il contient la balise ouvrante et le contenu et la balise fermante. ضروري يعني هاد بي كتخدم لينا على هاد الكونتوني. الا درنا مثلا H1 كتخدم على هاد الكونتوني كنسدو H1. الا درنا باغ اكزومبل بي align center كنكتبو لو تيتر ديالنا كنسدو بي align. إلا درنا H2 كنسدو H2 مثلا ولا H1 align center كنسدو هنايا H1. فهم. الوغ هنايا قلنا كامل هادشي هو l'élément. Tout ça c'est l'élément. L'élément il contient quoi? Il contient la balise ouvrante et la balise fermante et le contenu. Le contenu est toujours au milieu entre la balise ouvrante et la balise fermante. يعني هنايا le contenu كيكون ديما في الوسط بين la balise ouvrante et la balise fermante.
الوغ دابا غادي نشوف واحد تيبي ان شاء الله. تيبي هذا غادي نخليوه ان شاء الله بوغ دابا غادي نشوف واحد ليكزامبل ديال من بعد الحصه الجايه ان شاء الله غادي نديرو واحد ليكزيرسيس براتيك غنخدمو عليه ان شاء الله. دابا غادي نوريكم هنايا بور لا H1 on va utiliser H1 et H2 في هذا المثال ديالنا نيت هنايا باغ اكزومبل غادي نحيد هاد بي ار 1 باغ اكزومبل غادي نستعملو H1 align ايكال غادي نديرو سونتر تيتر نديرو شي تيتر باغ اكزومبل تيتر غادي نسدو H1 يعني كنسدوها بهاد الطريقه كنديرو دابا راه تيتر غادي يكون في السونتر غادي يكون H1 الوغ هنايا غادي نديرو H2 منساوش غادي نخدمو هنا حتى بي ار هنايا باش نقصو السطر بي ار لأنه مغادي نقصش السطر. الوغ هنا غادي نديرو H2 غادي نسدو H2 الوغ هنايا H3 غادي نسدو هنايا توجور on doit fermer la valise H3 هنايا غادي نديرو H4 هنا خص ديما غادي نقصو السطر نديرو بي ار باش نقص السطر نفس الشيء هنايا بي ار هنايا غادي نسد H4 يعني خص حل لا باليز اوفرون دوا تيتر فيرمي بي ار نديرو هنا اصلا راه غادي تنقص السطر. اوكي دابا هنايا كنقصو السطر يعني كيولي تيتر من بعد غادي نقصو السطر H1 انسي دو سويت. دابا غادي تشوفو ها هو لو تيتر كيما لاحظتو هنايا لو تيتر درناه هنايا باش تلاحظوا مزيان لو تيتر درناه الاين سنتر يعني درناه في السونتر. اوكي الاين سنتر درناه في السونتر وسدينا H1 دابا H1 H2 ها هو درنا A1 هنايا A1 3 شتي لا ديفيرونس لو نيفو ديال لا طاي هنايا 2B هنايا 2B H3 هنايا استعملنا H3 لا باليز 3 استعملنا H4 H6 راه كتكون بلو غتكون صغيره اكثر. ندير دابا مثلا هنا H6 باش تشوفوا لا ديفيرونس H6 شتي صغيره H6 لي بلو بيتي نيفو بلو بيتي. الو جو فهمتو دابا هاد الشيء درنا هنايا تي بي لا ديفيرونس وهادي مهمه هادي ديال H1 الاين ما تنساوش دينا لا باليز H1 الاين كتبقى يعني عندنا عاوتاني نقدر نستعملو باراغراف باغ اكزومبل بلاصه H1 غادي نديرو بي نقدر نستعملو بي ولكن ما تنتبهوا مزيان هنايا غادي نسد لا باراغراف هنايا بي سي لا ميم شوز. دابا غير هنايا لو تيتر ما غادي يكونش غادي يكون صغير غادي يكون عادي ها هو ولكن الا استعملنا H1 هنايا كنعطيو لا طاي او ميم طون كنعطيو لا طاي وكنسونطريو جوجهم هنايا كنديرو H1 ديفيرونس. الوغ ان شاء الله شكرا على انتباهكم. الحصه الجايه ان شاء الله غنخدموا على اكزرسيس براتيك. on va réaliser cette page en utilisant تقريبا لو تيتر بوليس غادي يكون اريال غنستعملو بي الاين سنتر H1 باراغراف utiliser les balises suivantes غادي نستعملو لي باليز بي يو H3 font couleur et PR ان شاء الله. لا بروشين سيونس الحصه الجايه ان شاء الله. شكرا على انتباهكم.